أميرتي، فلم أكن أحسب أن في بعدك عني معيكني جوارحي ويقضي مجري، ولم أكن أعرف أنه كلما طال أبعاد الفراق زاد لهيب الهوى في القلب اضطرابا وفي النفس اشياء، حتى ذقت ذلك وعرفت أثناء غيابك عني يا حبيبتي. ولكن ذلك كله يهون لولا خوف من أن يكون بعدك عني مدعاة لفتور حبك لي وانصرافك عني فتزداد نار الألام في قلبي ويتسرب اليأس نفسي، وأخشى حبيبتي أن يقتلني الحزن وأنت لا تعرفين ما أقاصي من العداء في بعدك. إني أرى الحياة بدون كتافيا والدنيا في غيابك مؤلمة، فأنت سر حياتي ونور دنياي، ولو أنك وضعت حب الناس كله في كفة ووضعت حبي لك في كفة أخرى لرجح حبي لك حبهم جميعا. أميرتي، إن بعدك عني يضنني وحرماني منك يكويني، ونار الشوق تحرقني، ولولا الأمال في لقائك لأهلكني غيابك، وأنا من أشد ما أتمناه الآن يا حبيبتي هو أن أكون بجانبك لأسعد بقربك وأهنن بحبك وأملأ نفسي بنور عينيك.